اخنوش جا حتى للرشيديه وتيهضر على الاستثمار وتشجيع المبادرة الخاصة، حتى لواحد الجهة اللي ما فيها حتى حاجة حرفيا، الناس ديالها ما لقاو ما ياكلوا، خلي عليك انهم يديروا الاستثمار والمبادرة الخاصة، فيها غير شبعتو، حيت هو شكر شبعتو. انا من نهار عقلت على راسي في هذه الجهة وانا تنسمع هاد شبعتو شبعتو كاين شبعتو كاين شبعتو كاين، والجهة هي هي. انا ما عندي حتى مشكل مع هاد شبعتو، انا غير تنسمعو بزاف وتنشوف بان الاحوال هي هي. بغيت نفهم دابا ودي السي خنوش، دابا غير بيني وبينك زعما صراحة، زعما بدون لغة خشب، هاد الجهة دخلنا عليكم بالله ما فيها لا جامعة مستقلة، لا طريق سيار، لا سكة حديدية بحال الناس، لا مستشفى جامعي بحال الناس. كاين داك المستشفى الى رجعت الرشيدية عاصمة الجهة كتحيدوا مستشفى اقليمي البلاكه وكتردوا عاوتاني مستشفى جهوي، ردات اقليم تتحيدوا الجهوي تردوا يعني، ولكن راه نفس البناية نفس كلشي نفس. المهم لا حول ولا قوة الا بالله. زعما دخلنا عليك بالله دابا زعما نيت وبكل صراحة، زعما واش هاد الجهة دابا هادي اللي خاصها مشاريع استراتيجية، خاصها مشاريع ديال الدولة، خاصها هاد الناس راه تيتسالوا، هاد الناس راه تيخلصوا الضرائب تا هما، هاد الناس مثلا راه يساهمون في تغطية العجز ديال المكتب الوطني للسكك الحديدية من خلال المساهمات ديالهم والضرائب ديالهم، باعتبارهم حتى هما مواطنين تيخلصوا ال taxe ديالهم، راه تيعطيو ولكن لا يستعملون هاد ما كيستعملوش، ما كيخدموش ال train لانه ما عندهمش في الجهة ديالهم. دخلنا عليكم بالله دابا هاد الشيء، دابا هاد الشيء، هاد المشاريع هادي الهيكلية الكبرى الاستراتيجية مثلا شنو خاصها؟ واش خاصها مبادرة خاصة؟ خاصها مثلا 100 مليون كريدي من البنك باش ندير مبادرة خاصة ونخدم. وزيدون هاد البلاد هادي، هاد الجهة اللي كنهضروا على المبادرة الخاصة وهاد الهضور الخاويه وهاد لغات الخشب، شحال راك جيتي وعاود جيتي وعاود جيتي، والبلاد هي هي والحالة هي هي، وشحال من واحد جا قبل منك. وانا نيت راه تنشوف من الجماعة ديالي يا عباد الله، رئيس الحكومة من الاحرار، رئيس الجهة من الاحرار، رئيس الجماعة من الاحرار، ونبينا عليه السلام، وحتى حاجة وكل شيء هو هو، الحالة هي هي. دابا دخلنا عليكم بالله الا بغيتو ديروا الخير في هذه الجهة راه خص اراده سياسية حقيقية، خص الدولة تنزل بالثقل ديالها. هادشي راه ما يصلحليش دابا، هادشي ديال الجامعة مستقلة وهادشي ديال l'autoroute وهادشي ديال سكة حديديه وهادشي ديال مصانع ولا مشاريع تنموية كبرى استراتيجية من شانها انها تخلي الساكنه، لانه عندنا واحد الاشكال، ما عندناش فرص شغل عباد الله. راه الشباب ديالنا تيهجروا الزوجات ديالهم تيمشيو، الشباب ديالنا راه تيمشي تيغبر عام عاد كيجي. دخلنا عليكم بالله واش يدي ولادو يبقى يتسالى بهم في المدن من خدمة لخدمة، واش يخليهم هنا، واش يكري لها في شي قنت اخر؟ واش راه عندنا مشاكل جمة، عندنا مشاكل اجتماعية نيت، عندنا واحد الامور اللي راه تتسطي. ولا تجي تقول لي تشجيع المبادرة الخاصة هي الحل الوحيد، قال لك.